السلام عليكم، صافا لاباس عليكم؟ على خير؟ توحشتكم بزاف وغبرت عليكم، انا عارفه راسي غبرت عليكم. سمحوا لي، يعني كانوا ظروف اللي ما صراحه ما كنتش قاده نصور، مي الحمد لله صافي. دابا نرجعوا للعمل ديالنا والنشاط ديالنا وان شاء الله. ديجا بغيت نقول لكم واحد الحاجه، وان هذا الفيديو هذا ان شاء الله اللي غتفرجوا فيه دابا هو فيديو اللي صورته من بعد ما صورت لي فيديو الاخرين مع قناه تيلي ماروك. الوغ انا كان كيسحابني تيلي ماروك غنصورهم ديك الساعه وغادي يتبارطاجاو، يعني واحد السيمانه ولا هادي، مي لقيت ان غيكون واحد الغوطار حيت هما يلاه كيسجلوا، و يعني يلا كيسجلوا حتى هما وكيوجدوا البرامج ديالهم. الوغ صورت معهم في جوج برامج في تيلي ماروك. ننتظروا ان شاء الله لي فيديو ديالهم ديال لي توتوريال غيكونوا زوينين وشي حاجه تبارك الله طلع داكشي غزال. المهم شكر راسهم لينا داز. المهم ملي غيجي تحطوا ان شاء الله غادي نعلمكم وغنحط لي ستوري في انستغرام. تابعوا الانستغرام ديالي واللي هو سميتو نبيله ميك اب ارتست، وان شاء الله اي حاجه كانت جديده غنحطها لكم فيها. ودابا هذا الفيديو هذا هو توتوريال ديالي كيف موالفين اللي كندير في لاشين ديالي. مكياج، نديرو مكياج سواري جو بونس. انا صراحه باقا ما حطيتش، انا دابا غادا في الطريق انا في الطوموبيل، باقا حيره بين اما مكياج سواري ولا مكياج عروس. انا كثرت لكم المكياجات ديال العروس بزاف، مي انا غادي نشوف مع يعني شنو، يعني حتى لا ديرنيير مينوت وغنشوف شنو غادي نحط لكم. وتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، وخليو لي لي كومونتير ديالكم، لي جيم وبارطاج مع لي زامي ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبلو بارطاج. كاين واحد الصهد خطير سورتو هنا. وهكا غتكون معايا الموديل امنيه، اول مره غتكون معايا. كنشكرها من هنا انها قبلت الدعوه ديالي. وخليكم معايا وخليكم مع لو توتوريال، ويلا معايا للصالون. عليكم كيف كتشوفوا معايا دابا الموديل امنيه، اول مره كتكون معايا. مرحبا بك امنيه. الوغ كنفكروا باش نديروا مكياج خطوبه او فيونساي. خليكم متابعين معنا المراحل وغتشوفوا لي كولور اللي ندير لها على حسب لا بوبيير موبيل ديالها. كيف كتشوفوا لا بوبيير موبيل شويه نازله عندها طايحه. الوغ بزاف ديال البنات اللي كانوا كيسولوني على لا بوبيير اللي كتكون نازله على العين كيفاش كتخدم. خليكم معايا وتشوفوا الخطوات، وكنتمنى يعجبكم لو لوك. الوغ الغزالات ديالي كيف كتشوفوا كنبداو ديما بلي كوريكتور في لا بوبيير موبيل العين. ابري من بعد كنبداو لي فار بوبيير اللي كندمجوا بهم، اللي كنديروا بهم لي كولور لا باز الاولى اللي كنحطوها في لو كرو ديال العين، يعني كيكونوا دي كولور نيود كيف كتشوفوا في لا باليت. بيان سور هاد الميثود اللي انا كنخدم بها فهي ميثود اللي كيخدموا بها لي ميك اب ارتست ليباني، وكيف قلت لكم لي فورماسيون لي ماستر كلاس اللي كنت درت، يعني المكياج ديما لو كرو د العين يتخدموا بلي كولور نيود مات. كيف كتعرفوا كاين بليزيور كولور، كاين بليزيور ميك اب، كاين بزاف ديال لي موديل
حتى لا تكستور ديال لي فار بوبيير تا هما كاينين لي فار بوبيير اللي هما كيكونوا ايريزي، كيكونوا لي غليتر، لي باييت، يعني بلوزيور موديل. وكيف كتشوفوا دابا راني كنحاول نغلق لو كرو ديال العين، لا من القدام ولا من برا، على ود لا بوبيير ديالها. كيف قلت لكم في لا فيديو ان عندها لا بوبيير طومبي. ملي كتكون لا بوبيير طايحه ديما خاصنا نغلقوا في الجنب ديال العين باش كنحاولوا نعطيو داك لي فيغ الغوغارد اللي كتكون شويه بحال مهزوزه. يعني ضروري كنلعبوا بهاد لي كولور اللي كيكونوا شويه بين النيود والفونسي. الوغ كيف كتشوفوا درت لا كريم دو باز ديال لي فار بوبيير اللي كيكونوا اما جيل ديال فار بوبيير ولا دي اي شادو. تراسيت بها الشكل ديال العين كيفاش بغيت لو موديل ديال الميكاب تكون. من بعد درت لو جيل ديال فار بوبيير لا كولور اكوا ديال بيبي كوزميتيك. لا كولور زوينه بزاف وكتعطي واحد لا كولور اللي فريمون ما دايرجاش بزاف لي باليت، غريبه شويه في لا كولور ديالها، لا كولور اكوا. بيان سور رجعت الكونتور ديال العين باش كنحاول ندير لي كولور فونسي باش نزيد نبرز الاي شادو اللي درت. بيان سور ضروري كنظفوا العين تحت داكشي اللي كيطيح ديال لي فار بوبيير، كلشي خصو يتنظف الوجه باش كيبقى الميكاب ديما كنخدموا على مكياج نقي وباش المكياج كيطلع نقي وزوين. ركبت لها لي فوسيل كيف شفتوا اللي هما مواتين العين ديالها. بيان سور حيت كتعرفوا ان لا بوبيير عندها طومبي. درت ليها الايلاينر باش تهز ليها العين شويه. وبيان سور خدمت ليها دابا الحجبان على شكل لا فورم ديالها تقريبا تبارك الله عليها. امنيه حجبانها عامرين، ما احتاجيش زعما نبذل مجهود في باش تراسي ليها لي سورسيل ديالها. مي كنت كنعمر غير الفراغات اللي هما خاويين وصافي. مي تقريبا عامرين تبارك الله، عندها لي سورسيل ديالها مزيانين. كيف كتشوفوا لا كريم دو باز قبل الفون دو تان اللي هي ضروريه باش كنحاولوا نفيكسيو لو فون دو تان وكنعطيو لو تان كنهيئوه باش نوضعوا عليه المكياج باش يبقى مده طويله، وباش حتى لي بور اللي كيكونوا في لو فيزاج ديال السيده كيتسدوا لو سيبوم. الا كانت لا بو غراس كنحبسوا لو سيبوم ديالو. الوغ لا كريم دو باز عندها واحد الفوائد كثيره اللي ان شاء الله رحنا ديجا درجنا في واحد الحلقه من برنامج تيلي ماروك، درجنا على لا كريم دو باز وهضرت عليها وعطيت فيها بزاف ديال النصائح اللي ان شاء الله ملي تحط الحلقه غنبارطاجيها معكم وتتبعوا الحلقه ديال تيلي ماروك. كيف كتشوفوا الفون دو تان ضروري كنطابوتيو بالبيوتي بلندر باش كنحيدوا داك ليكسي ديال الفون دو تان اللي كيكون في الاول باش كيكون لو تان بارفي. وهكا بيان سور كنهبطوا على العنق، على الودينات، على يعني الوجه من الفوق كامل والودينات وكل شيء. دابا كندير انا ديما الفيكساتور كنديرو قبل ما كندير لا بودغ. بيان سور لونتي سيرن باش كنعطيو الاضاءه في البلايص لي زون اللي حنا بغينا يكون فيهم الاضاءه، ومنها كيعطيو واحد تحت العين كيعطيو واحد النضاره تحت العين. الوغ ضروري كنطابوطيو عاوتاني الكونسيلر اللي باش كنحاولوا ندمجوه مع لو فون دو تان باش كيعطينا داك ليكلا اللي كتكون في لي زون اللي حنا بغينا يبانوا عاطين فيهم ليكلا. ضروري من لا بودغ اللي هي بودغ ليبر كتكون انفيزيبل اللي كتواتي لي تو تيب دو بو. كنديروها تحت العين في الفيزاج العنق بيان سور باش كنحيدوا داك اللمعه اللي كتكون ديال الفون دو تان، منها كيفيكسي لنا لو فون دو تان مده طويله. الوغ الماسكارا ديال كيكو انا كتعجبني بزاف. بيان سور كنطلعوا الماسكارا مزيان باش كنلقادو لي فوسيل مع لي سيل ناتوريل ديال الموديل، وكنخدموا العين عاوتاني بلي ميم كولور اللي خدمنا في لا بوبيير موبيل. الوغ كنعطيو الاضاءه في دمعه العين باش كتعطينا لو ريغارد اللي كتكون كبيره واسعه، كتبين لنا العين انها واسعه، كتعطي منظر زوين.
وكنبقاو يعني كنحاولوا نتبعوا لي ديتاي لي بتي ديتاي اللي كيكونوا تحت العين باش كيعطي واحد لو لوك زوين. انا درت ليها لو بلون في عينيها بلو بانسو اللي هو سبيسيال بور ديال الايلاينر، كحلت لها به العينين لا كولور بلون. كيف كتشوفوا دابا كندير الكونتورينغ، درت لها الكونتورينغ غير بلا بودر ديال ياناندوان. كيف كتشوفوا انا كنحاول نهز ليها لي جو ديالها باش يبانوا مهزوزين ويبانوا وجهها عامر. كيف كتشوفوا الكونتورينغ ديال لو ني، يعني لا بودر كتبقى ناتوريل، ماشي بحال الخدمه ديال لا كريم. الكونتورينغ بلا كريم كياخذ واحد الوقت كبير وطويل وفيه الخدمه مزيان وخصو يتدمج مزيان سينو راه ما كيعطيش ريزولطا زوينه. لا بودر كيجي ناتوريل بحال هكا مكياج سواري، مكياج يعني معروضه شي حاجه خفيفه هكا كيكون البودر احسن. كيف كتشوفوا وصلنا للهايلايتر اللي هو كيعجب البنات كاملين. عطينا الاضاءه في لي زون اللي حنا كنبغيو يبانوا فيهم الاضاءه. هذه واحد لا بودر اللي حتى هي مضيئه اللي برونز، لا كولور برونز، كنديروها في الوجه كامل حتى هي كتعطي واحد لو لوك فيمي زوين في لابو ديال الموديل. وكيف كتشوفوا الفراجو حتى هو في لا كولور اللي هي اونتر بين الغوزي وبين بيش، يعني لا كولور ديالها شويه فونسي مي كنحاول ندير منها شويه خفيف باش كيبقى لي جو ديالها يبقاو يبانوا ناتوريل. كنتراسي لا بوش ديالها بيان سور باش كنعطي واحد لا فورم، كنحاولوا نكبروا شويه الفميم. وانا استعملت الروج على ليفر ديال فلورمار غوز بيبي. ودابا نخليكم مع لو لوك فينال، ومبروك عواشركم بصحه والسلامه. الوغ كيف كتشوفوا معايا هذا لو لوك فينال ديال الامنيه، مكياج انفيتي ولا مكياج خطوبه. ودرت لها كوافور ديال الفيونساي اللي تري سامبل مع واحد لاكسيسوار اللي هو كيميز ان العروسه عندها فيونساي. وفي الاول درت لها شعرها خليته لها مطلوب كيف كتشوفوا في لي فوتو، ودابا درت لها شويه جمعت لها هاد لا فرونش ودرت لها لو بروش وخليته لها تري سامبل باش تبقى حتى هي على راحتها النهار ديال الخطبه ديالها. كي جاك لولو؟ تري جولي. زوينه. خليكم مع الفيديو، ما تنساوش جيم بارطاج مع لي زامي ديالكم ولي كومونتير زوينين ديالكم. خليتكم على خير، الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.
وهكا نخليكم مع لي فوتو تتمه الفيديو، وان شاء الله تسناو دي فيديو اخرين ان شاء الله قريبا نبوستيهم معكم في لاشين ديالي. اللي باقي ما دخلش القناه يدخل ويشارك القناه ويفعل الجرس باش يوصلوا لي نوتيفيكاسيون ديالي كلهم من حط اي فيديو يوصلوا ميساج بانني حطيت فيديو في اليوتيوب. كنتمنى عواشركم مبروكه وبصحه والسلامه وطول العمر، وعيدكم مبارك سعيد.